بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المتابعين. اليوم معانا لكزس 400 LS. اليوم عندنا مشكلة جديدة زين بهذه السيارة. طبعا سيارة مختلفة مثل ما عودنا، كنا أول مازا حبينا نغير الحين ويبنى لكزس معانا. واليوم عندنا مشكلة جديدة من المشاكل مال السيارات المعتادة. اليوم عندنا مشكلة بالضبط، عندنا مال السيارة مال تفتح الدبة. كيف تفتح الدبة من داخل؟ أنا عندي مشكلة إن لما أبي أفتح سيارة من داخل ما تفتح، لازم أضطرني أطفي السيارة وأشيل المفتاح وأجي أفتح الدبة. راح أوريكم الحين المشكلة وين. مثل ما تشوفون هذه العلامة مال الدبة، وهنا مال البترول. مال البترول شغالة على طول، أول ما تضغطها تفتح عندك الغطاء مال البترول. لكن أما هذه النقطة مال الدبة ما في يسمونه، ما تفتح عنا الدبة. شوفوا لو تلاحظون معانا بنسوي تقرب الحين عشان الدبة، شوفوا ما تفتح معاه، حتى ما يسوي صوت، لازم يعمل صوت عشان الدبة تفتح، لأن هذا كهربائي. تعال نشوف الدبة مع بعض. مثل ما تشوفون هذا المفتاح لازم اضطر اطفي السيارة واشغل المفتاح وتفتح عندي الدبة. تخيلوا معايا. اما ان نفتح من النقطة ما تفتح عندنا الدبة. الحين هذه السيارة موجودة معانا زين، وعندنا هذه المشكلة في هذه النقطة، فبنضطر نحن نبطل هذا المكان كامل عشان نوصل هذه النقطة. طبعا المشكلة الحين ما مثل بعض السيارات، في بعض السيارات تكون مثل السلك، لكن هذه مشكلتها كهربائية. هذه النقطة كهربائية، مو مثل السيارات الباقية العادية. طبعا مثل اللكزس، طبعا الحين اللكزس كل السيارات الجداد كلها نقطة، عندهم نظام النقطة هي إشارات كهربائية. فممكن تكون هنا المشكلة أو من الدبة. أول شيء من نكتشف المشكلة اللي هني يا إن عندنا ثلاث مشاكل. هنا إيش؟ هنا أول شيء يكون الكهرباء ما توصل عشان السويتش، أو إنه يكون عندك اللوك، او ان يكون عندك شيء متفكك من بالنفس من داخل، وما نفكه مع بعض زين. ما نسوي بنفك مع بعض هذا النقطة كامل كاور عشان نشوف الاسلاك اللي ورا. طبعا هذا عندنا برغي واحد لو تلاحظون زين، وعندنا برغي الثاني، وعندنا برغي الثالث، وبنفكهم مع بعض. ايش العدة اللي نحتاجها؟ راح اوريكم. اول شيء نحتاج مال تستر زين، تست لامب، هذا عشان نعرف اذا في تيار كهربائي يمر عشان السويتش او لا. ونحتاج مفك يكون رقم 10 مثل ما تلاحظون، رقم 10. تحتاجون هذا يكون سكروب زايد عشان ابطل هذاك النتات. طبعا هذا السكروب انا اجيبه عشان يساعدني لما افك البرغي مع هذه، وراح تشوفون مع بعض كيف راح نفك. مثل ما تشوفون هذا البرغي معانا ندخل السبانة فيه. شوفوا مثل ما مجرد نحن دخلنا، شوفوا حركة السبانة كيف انا سويت. شوف يساعدني عشان الفك، يكون الفك بهذه الطريقة. شوف انفك عندنا، نفك البرغي. بعد ما بطلنا هذا البرغي نبطل البرغي الثاني اللي تحت، هذا اللي بالاسود اللي هنا موجودة، مثل هذا اللي هنا واللي هنا. مثل ما تلاحظون بطلنا هذا الكاور زين، ونشوف اذا في براغي موجودة. هذا برغي، شوف مثل ما تلاحظون في برغي هني، هذا يطلع لنا بعد الكاور. ونشوف هنا وهني نفس الشيء في برغي مثل ما تلاحظون. مثل ما تشوفون بطلنا هذا البرغيين من هني واحد، شوف مثل ما تلاحظون هني واحد، وهناك هني يكون واحد. بطلناهم خلاص. الحين السد كامل شوفوا على طول تنفك، بس شوفوا مثل ما تشوفون تنفك. بس ابغى افكها من هذاك الجانب وارجع لكم. شباب نضطر نفتح هذا اللوك نفس الشيء. هذا مال بونت لو تلاحظون، تبطلوا الكيبل من في براغي اثنين، هذول مثل هذول تبطلوهن. بعدين يصير مساحة عشان ايش؟ بس انك تمشون كذا يسمونه الطبلون، عشان بس نشتغل عليه على راحتنا. طبعا تشوفون هذه النقطة هي اللي متحكمة مال يسمونه مال البطارية، قصدي مال الدبة. شوفوا بنبطل اول شيء الفيشة مثل ما تلاحظون. نشوف الفيشة اول شيء، نشيك على الفيشة
نبي نشيك عليها اول شيء فيها كهرباء ولا ما فيها كهرباء. كيف ما نشيك عليها؟ شوفوا مثل ما تلاحظون، شوفوا في مثل القطع بسيط، لكن بنشوف هل هو يمشي كهرباء ولا ما يمشي كهرباء مع بعض. بس دقيقة، تشوفون هذا التستر لازم هذا تحطون في مكان يكون سالب، يعني البدي مال السيارة، اي مكان في بدي مثل هذا. شوف مثل ما تلاحظونه عندكم هذا او هذه كله واحد، او حتى هذا البرغي لو تلاحظونه هذا في برغية، شوفوا كامل هو موصل طبعا بالسالب. نجي نشيك عليه، شوف في كهرباء ولا ما في كهرباء. شوفوا ما في كهرباء، ما ظهر عندنا كهرباء، ما في كل الحالات يظهر معنا في كهرباء. ليش؟ ممكن يكون البدي ما موصل، فنضطر نغير الأماكن لين ما نحصل مثل الضوء. اضطرنا نفتح السلف عشان نشيك عليه. احنا اول شيء غلط اللي سويناه ايش؟ اللي سويناه احنا ما ركبناه السلف، نفتح بس مجرد طقه. هو نفتح السلف، مجرد انك تفتح السلف تخليها في السلف، بس تحط اي مكان، رجع مرة ثانية هذا المكان ونشوف يوصل كهرباء ولا ما يوصل كهرباء. شوف اذا عندنا ايش؟ عندنا قطع ما يوصل عندنا الكهرباء، نشيك عليه مرة واحدة. شوفوا وعندنا هذا اللوك زين، يعني هني احنا عندنا ماشي كهرباء، ممكن عندهم نظام سيفتي شيء، نشيك مع بعض. في فيشة ثانية بعد، بنشيك على الفيشة الثانية اللي موجودة هنا، ممكن تكون هي مال السكيورتي، متعلقة بالسكيورتي. شوفوا مثل ما تلاحظون في فيشة ثانية، هذه الفيشة الثانية شوفوا تكون وين؟ تحت اللوك. شوف هذه الصورة، شوفون هذا اللوك اللي فتحناه، ممكن هذا يكون مال السكيورتي تحت. بنشوف مع بعض. بطلنا هذا وبطلنا البراغي اللي تحت، نبطل هذا البرغي اللي هنا، في برغي هنا مثل ما تشوفون بطلناه. شوفوا حق الدبة في سكيورتي، لو تلاحظون وين رايح، شوفوا الأسلاك وين رايحة، رايح هني، فهني ما يوصل كهرب بسبب ايش؟ اتوقع ان هذا السكيورتي مبند. فالحين بنشوف بنجرب هذا السكيورتي في كهرباء ولا ما في كهرباء مع بعض، بنجربه. شوفوا مثل ما تشوفون معاي، شوفوا ما يوصل كهرباء هني ولا هني ولا هني ولا هني، حتى مال السكيورتي تلاحظون هني. شوف مال البترول شوفوا يشتغل عندنا الضوء، يعني معناه ان الكهرباء توصل، معناه هني ما توصل كهرباء عشان هذا المكان. فمشكلة ممكن تكون في الفيوزات، في علبة الفيوزات. فبننزل تحت، لو تلاحظون تحت في فيوز بوكس، تحت في فيوز بوكس لو تلاحظون ملون، فيوزات موجودة يكون هناك تحت، فنشيك عليهن عد واحد واحد لين ما نحصل الفيوز المحترق. شباب تشوفون طلع عندي فيوز محروق، زين نريد نتوصل للمشكلة، لو تلاحظون كيف مكسور. فاضطرينا نحن نبدله، بدلناه. لما جينا بدلناه وصلت الكهرباء. الحين الكهرباء وين؟ في الفيشة واصلة شيء كهربائي، لو تلاحظوا بس مجرد اني المس هذا الواير، شوفوا مثل ما تلاحظونه، مجرد اني المس هذا الواير تبطل عندي الدبة، راوحة مدبة. فالحين وصلت الكهرباء، لو تلاحظون هني يعطينا ليت. ليش؟ لانه الكهرباء هني دايركت وهني لا لوك. هني مجرد اني اضغط عليه بس الدايركت ماله تفتح عندي الدبة على طول. شوف فتحت عندي الدبة. الحين ايش بنسوي؟ كنا نركب واير، طريقة اللي بنسوي طريقة معينة. ففي كل الحالات لما اركب الواير دايركت يكهرب. فالحين يفضل ليش طلعت عندنا المشكلة؟ طلعت عندنا المشكلة وين؟ داخل سويك، ان السويك ما يوصل كهرباء. لما تجي تضغط على هذه النقطة، ما يشتغل. فبالتالي ايش المشكلة اللي معانا؟ المشكلة طلعت عندنا ايش؟ السويك خربان، فهو يوصل كهرب بينما يوصل كهرب.
والدبة تفتح كل شيء أمورها طيبة. إذا المشكلة وين؟ المشكلة في هذا السويك. فيفضل انك تشتري لك وحدة كامل نفس هذه. جزاكم الله خير على المشاهدة وما قصرتوا، وان شاء الله نسوي لكم فيديو ثاني كيف نبطل هذه ونركب هذه الثانية ان شاء الله. مثل ما تشوفون معانا اليوم عندنا لك خربان مال لكزس، بطلناه، كان يوصل كهرباء كل شيء بس كان مشكلتنا في السويك. ومثل ما تلاحظون شوفوا السويك ابارده ما اقدر خلاص. ايش سوينا في طريقة ثانية؟ ايش نسوي؟ تفت هذا، فك هذه الحليلة مثل ما تشوفون، وعندنا هني اللوك هذا بالاسود. مجرد انكم تجيبوا سكرو صغير بس وتضغطون على ضغطه، شوف رجع عندنا اللوك. وباقي عاد بيبقى لنا التركيب. رجعوا كل شيء مكانه، ورجعوا هذه العدة مكانها، وخلاص ان شاء الله وتخلصون.